نمتلك الأموال، نمتلك الطاقات، نمتلك الكوادر، لكن ينقصنا التخطيط الإعلامي. عندما نقرأ قوله تعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير، القرآن ينادينا بضرورة إعلام الدعوة إلى الخير. عندما نقرأ قوله تعالى: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة، القوة لا تعني القوة العسكرية فقط، لا، كم من مجتمع فرض نفسه بقوة اقتصادية وما يملك قوة عسكرية، كان يملك قوة اقتصادية. كم من مجتمع فرض نفسه بالقوة الإعلامية، بالقوة المعرفية. إذن نحتاج إلى هذه القوة، هذا الرصيد، ألا وهو القوة الإعلامية. عندما نأتي إلى القوة الإعلامية نركز على التخطيط الإعلامي. ماذا نحتاج هنا؟ نحتاج إلى عدة عناصر. العنصر الأول: تأسيس منصات رقمية بأساليب تقنية باهرة. أنت تشوف أوضاعنا في مآتمنا وفي مجالسنا، شنو أساليبنا؟ ما زالت أساليب بدائية. العنصر الثاني: توفير الفضلاء، أصحاب العمق العلمي، أصحاب الدقة العلمية، توفيرهم على الفضاء، يصيروا دعاة فضائيين. العنصر الثالث: الأسلوب. اليوم ما يفيد أسلوب ما قبل 50 سنة ولا أسلوب ما قبل 40 سنة. اليوم تحتاج محاضراتنا، يحتاج حديثنا إلى الأسلوب المعاصر، إلى اللغة المعاصرة. نحتاج أن نتحدث مع الناس بالمصطلحات التي تدور في أذهانهم. نحتاج أن نتحدث مع الناس باللغة العلمية الثقافية التي يحتاجونها.